مسكين يا البرشلوني، حتى بكاس عامر ما قدرت تفوز. موناكو شرخوكم شرخ علي الحلال، الثلاثة تويجع. ايش سويت بيهم يا موناكو؟ ايش سويت بيهم؟ واني بالشغل كنت احضر المباراة وشفتهم شلون شلوهم اجل. والله يا موناكو ثاريتك منتهي. حتى ببطولة ودية صنعتوها بنفسكم وسميتوها كاس عامر، ما قدرتم تفوزون بيها. شلون تريد تفوزون بالدوري الاسباني ودوري ابطال اوروبا وما تعرفون راسكم من رجليكم؟ مسكين مسكين المشجع البرشلوني، السنة هاي راح يظل على اعصابه وشاد على حاله، ودير بالكم لا يروح يطق لكم شي عرق يا وال برشلوني. برشلوني موسم الضحك بلش، موسم الضحك بلش. والله لن تعرفون، ما اريد اكمل عشان ما اروح انحضر. اوه سلامتكم، والقادم افضل. دوي ابلع.